جايب لك الفيديو ده من امام قبر سيدنا النبي من الروضه الشريفه. احنا قدام سيدنا، ما فيش حد معانا الا احنا سيدنا النبي بس. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. مش عاوز اقول لك الفرحه اللي في قلوبنا واحنا امام قبر سيدنا النبي. ما فيش حاجه بيننا وبين سيدنا النبي ابدا. اللهم صل وسلم وانعم وبارك عليك يا رسول الله. اللهم اجزه عنا خير الجزاء، اللهم اجزه عنا خير الجزاء، اللهم اجزه عنا خير الجزاء. يا حج اسمك لا تصور. جايب لك الفيديو ده من امام قبر سيدنا النبي من الروضه الشريفه. احنا قدام سيدنا، ما فيش حد معانا الا احنا سيدنا النبي بس. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. مش عاوز اقول لك الفرحه اللي في قلوبنا واحنا امام قبر سيدنا النبي. ما فيش حاجه بيننا وبين سيدنا النبي ابدا. اللهم صل وسلم وانعم وبارك عليك يا رسول الله. اللهم اجزه عنا خير الجزاء، اللهم اجزه عنا خير الجزاء، اللهم اجزه عنا خير الجزاء. يا حج اسمك لا تصور.